السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أغلى متابعين، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ونبدأ بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا طولت عليكم الغيبة، بصح سمحوا لي بزاف. اليوم جيتكم حاجة شابة شابة شابة، إن شاء الله تباركوا لي كامل في التعليقات. يعني درنا نفاس ولا القصعة كما نقولوا حنا، القصعة تاع ناس الغرب تاع المزيودة زادت عنا، ربي أنبتها نباتا حسنا إن شاء الله. نور الأحلام يا رب تكون تتربى في عز والديها إن شاء الله. كما تشوفوا هنا معايا رانا في فلوق يعني مخلط، ما سمحوا لي على التصوير، راكم عارفين الملامة وكاع. درنا حلويات تقليدية كما تشوفوا معايا هنايا، درنا الطمينة، درنا رفيس المعسكري. الناس معسكر كاين اللي يقول رفيس، كاين اللي يقول سقدته. كما تلاحظوا معايا هنايا امبورتيناها قبل بليلة، درنا لها ال papier film، الغدوه من داك علينا غير نجبدوها. يعني هنايا راني مخليت لكم فيديونا باش تدومنا افكار، ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم. وما تنساوش داك ال j'aime شباب، التعليق، واللي مش مشتركة تشترك يا اخي راه باطل، عاونوا بنت بلادكم. هنا تاني هذه الحلوى امبورتيناها قبل، درنا حبه هنايا تاع coquillage sablé هنايا، هذاك الخضر اللي تشوفي فيه تاع المثلث محشو بالكريمه، هذا تاع القلب تاع البريستيج بيمو كاع. ودرنا حبه مقروض، وكاين des plats هاري كما تشوفوا في ال plat هذاك اللي كان مقابلكم، فيه تاني حلوة تاع bébé يعني مختلفة، يعني كل واحد واش حطينا فيه. هنايا بعد ما حطيت البركوكس تاعي كنت نقيته، فورته المرة الاولى، المرة الثانية دير له الملح وديري له الدرسه. من بعد كي نوريها لكم ان شاء الله نحطها لكم في فيديو مختلف، عشان يخلوا لي هنا في les commentaires ندير لكم وصفه بالتفصيل. يعني هنا برك درت لكم روتين تصوير على الخفيف. هذا كما كنتوا تشوفوا معايا التعمير، يعني جازت قصعة ما شاء الله. ان شاء الله كامل تكون وعدة صدقة علينا ان شاء الله في ميزان الحسنات. هنايا القازر هذا تاع المرقة تاع البركوكس، يعني درنا قازر وحده. هنا فتحت لكم باش تشوفوا البنة وتشوفوا الريحة ما شاء الله، يعني خرج top de top. يغلي هنا بجهة، وفي قدرة أخرى ندير المرقة تاع البركوكس، أو دي استغفر الله، المرقة تاع الرقاق. واحد والله لا راه أنا تشوفوا معايا هنا مازال ما غلاش، بعد ما يعني صفيتها وعاودت ميكسيت كاع ديك الخضرة ورميتها فيها. ونديرو هنا ربطة تاع قزبر وجوة حار. هنايا نعطيكم astuce، راكم تشوفوا فيه راه صفر، راني درت له الكركم، ولا عندك زعفران ديري. انا مكانش متوفر عندي زعفران، درت غير الكركم وشوية من هذيك الدرسه، ونعاود نفوره على المرة الثانية ونخليه يريح. يجيكم واحد البركوكس ما شاء الله، البنه كامل راهي هنا. هذه astuce هنايا قلت لك الدرسه هذه درتها في ال hachoir. ديري قبضه تاع قزبر، ديري كمية محتبره من الثوم، الا عندك ماجيكو تاني ديري، و les épices عندك حرور كمون وراس الحانوت، هي تميكسيهم مايا وديري. يعني كل ما تبغي ترمي كمية تاع البركوكس تاعك ترمي شوية تاع درسه، تجيك واحد البنه ما شاء الله روعه. هنا ولينا السني تاع الحلويات ما شاء الله. يا رب يا رب رزق كل محروم ان شاء الله بالذريه الصالحة، يا رب يا رحمن ويا رحيم. اللي في قلبه شي حاجة ان شاء الله يا ربي تتحقق له في هذه الايام المباركات. وكثروا كثروا من الدعاء، يا ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. انا هذيك ان شاء الله ربي يحل اياماتكم كيما هذا المقروض مع السل يا رب. نتمنى ان شاء الله تكون فتكم هذا شغل نفاس تاع ناس معسكر، ناس الغرب. تحية كامل للمعسكريه وكامل les Algériens، يعني لازم نحافظوا على التقاليد والعادات تاعنا. واكيد اكيد نوصيكم تدعموا بنت بلادكم. يعني راني طولت الغيبة، بصح ان شاء الله يا ربي ما نزيدش نغيب عليكم اكثر من هذاك الشيء. شي لا شفت التفاعل تاعكم، خصكم راني شغل راني نفشل، يعني نسيبوا الخدمة بزاف والتفاعل ما كاش. هذه قلت لكم كامل وجدناها قبل بليله، غلفناها بال papier cellophane سينا. وهنايا الطمينه راهي ما شاء الله جات روعه، فيها حلوة الترك، الحسال، الجلجلان، الكاوكاو. فاذا ما نحكي لكم شو صاي روعه كامل، وجدناها قبل بليله. ان شاء الله يا رب شيرة تدعو، كثروا الدعاء لبعضياتكم. يعني قال لك دعاء في ظهر الغيب لأي شخص مستجاب، ادعوا له. وهنا جات اللحظة اللي نبغيها كاع، يعني هنا حطينا بركوكس باعة وحده. تلاحظوا هنايا معايا، من بعد كي تحطيه ومن بعد كي تكون مخرج شوية تاع مرقه تزيديه عليه، هيا وديري التعمير تاعك، شوية فول شوية حمص لحم العصبان تاعك، ديري شوية راس الحانوت في الوسط، يعني يجيك بركوكس ما شاء الله. ودرنا ثاني كالرقاق باللحم فوقه الحمص، هذه هي. والحمد لله يا رب، ربي يدومها علينا. وهنايا اللقطة اللي نبغيها كاع توزيعات، يعني درنا في ال boîtes هنايا الحلوى وعمرنا في ال boîtes هذوك الصغار طمينه كما تلاحظوا معايا. ان شاء الله يكون عجبكم ال style، خرجوا تحفة الله يبارك ما شاء الله. هنا les gobelets درنا فيهم les papiers ولا les serviettes. انا تاني حلوة درتها لكم بلقطة اخرى، يعني هنا شوية الحاجة ضاويه. نتمنى يكون الفيديو عجبكم. شيرات اللي وصلت لهنا ما تنسانيش ب j'aime و subscribe وتعليق شباب كما كيفكم. ان شاء الله الخطرة الجاية ندير لكم vlog اخر. انا الطمينه ثاني صورتها لكم من جهة اخرى. بالمناسبة هنا صورت معاكم فاني الطقم نتاع ال bébé اللي خيطتها لها، خرج ما شاء الله تحفة ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي يديرها بالصحة والهنا. وهنايا الحاف صغير تاع لوندو، بعد كي نحط لكم المقاسات شيرات، مازال ما قعدتش انا معاها المخدة الصغيرة تاعها، وانا الحاف الكبير. وخرجت لها drap فاني شابه كبيرة ما شاء الله، خرج لها موديل روعه. ان شاء الله يا ربي ربي يرزق كل محروم بالذرية الصالحة يا رب، ولي عنده شي غريان ربي إن شاء الله يتربى في عزه ويحفظ له وينبته نباتا حسنا يا رب. ما تنسوناش بصالح الدعاء، قارعوني إن شاء الله في فيديو آخر غادي نحط لكم الطريقة. ولو وصلتوا لهنا ما عليها نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم وفرجة ممتعة إن شاء الله. وسامحوني إلا هدرت بزاف، mais نحبكم هذا هو، نتوما هما تاج راس مال. سلام شيرات.